مين هذا؟ اثنين. بعد الله رفع حجة كذا حجة حول ولا قوة إلا كذا حجة كذا. انت بتتعب بنفسك. ادعي بس ادعي لربك يغفر هذه لا حول خارجين مسكين ولا الناس يا اخي. ادعي لذنبك. حول ولا قوة إلا بالله. احنا ما جينا انا انصحك لانك يقول لك بتتعب. جزاك الله. انت بتتعب. بارك الله فيك بارك الله. هذه بتكب هكذا. استغفر الله. اخرجي يا اختي هذا وكلم من عندك وكلم من عند هذا وكلم الله اكبر. ايوه من عند الله مسكين. اوصيلك الله لبيك استغفر الله العظيم وانا اتوب اليك. هي يعني قلنا اني عارض نفسنا الخطر واللي وراها واللي قدامها. كمل. نستغفر الله ونتوب اليه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا شر عذاب القبر والنار واصرف اللهم عنا الأشرار والشيطان ولي علينا الأخيار واكتب لنا عندك براءة من النار من تواضع لله رفع يا رجال. هذا ما عاد يخلق هذا قبل أن نتواضع. نبي الله سليمان قال على النملة لك الحسنات هذا قبل السيئات वहाँ पर से ना निकलेंगे सामने से अंदर नहीं हो पाएगा गर्मी भी ऐसे नहीं हो पाएगा भाई इब्राहिम के पास वहाँ पर चलिए उधर नमाज पढ़ेगा اللهم آمين بما ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. بسم الله لا حول ولا قوة إلا بالله.